فلما بنتكلم على المود بتاع الميكانيكال فنتيليتورز بنتكلم على هو عباره عن predetermined pattern of interaction between الفنتيليتور والبيشنت. فالحقيقه ده بيقول لنا بالظبط، يعني هو ممكن ان احنا نعبر عنه بثلاث حاجات. الحقيقه طبعا في عندنا مشكله كبيره في عمليه المودز بتاعت الميكانيكال فنتيليشن، ان في عندنا اسامي كتيره جدا، وكل مانيفاكتشرر عنده اسامي خاصه بيه لنفس المود. يعني بمعنى لما بتكلم على نفس الحاجه اللي بتحصل في جهاز مثلا دريجر وجهاز مثلا بيريتان بينت مثلا ولا حاجه، بتلاقي ان نفس الحاجه بتتم في الاثنين وكل واحد فيهم له اسم مختلف. اوكي، في عندنا ممكن نتكلم على اكتر من 100 اسم المودز اوف فنتيليشن في الكوميرشال ماشينز، وكلهم الحقيقه ممكن نصنفهم لمجموعه قليله جدا، مثلا 3 أو 4 تصنيفات اساسيه. الاختلافات بينهم الحقيقه صغيره جدا، وفي نفس الوقت كل اساميهم مختلفه. طبعا دي نتيجه لان ما كانش في عند الكوميونتي المصنعين حتى اللي بنتكلم على الميديكال كوميونتي ما عندهمش ستاندرد تاكسونومي للمودز، وبالتالي طبعا دي عملت مشكله. والحقيقه دي موجوده في حاجات كتيره تانية، مثلا منها الام ار اي مثلا ماجنتيك ريزونانس ايمجنج، عندهم برضو اسماء كتيره جدا لايمجنج سيكونسز ملهاش علاقه، يعني هي بتبقى كوميرشال نيمز، يعني ممكن نلاقي نفس السيكونس براكتيكالي موجود في كل الاجهزه باسامي مختلفه. ففي بعض الافورتس اللي هي تعتبر فيرلي ريسنت ابتدت الناس تحاول تصنف الفنتيليتور مود عن طريق 3 حاجات: نوع البريث كنترول فاريبل، نوع البريث سيكونس، ونوع التارجتنج سكيم. البريث كنترول فاريبل زي ما نشوف هو بيسكلي هل السايكل نفسها فوليوم كنترول ولا بريشر كنترول. البريث سيكونس هل هو بنتكلم على continuous mandatory ventilation ولا intermittent mandatory ventilation، يعني continuous دي معناها ان الجهاز بيتيك اوفر كل حاجه. الانترميتنت دي معناها ان هو من آن لاخر بيجي يعمل يعني ياسيوم الريسبيريشن بس مش في طول الوقت. في عندنا حاجه اسمها continuous support ventilation، بيبقى عندنا بيسكلي الجهاز بيعمل سبورت طول الوقت. الحاجه الاخيره هي تارجت سكيم، بنتكلم على عمليه الكنترول نفسها بتتم ازاي. طبعا ابسط حاجه هي عمليه السيت بوينت. سيت بوينت معناها الطبيب بيقول ان المريض ده يشتغل بالتايدال فوليوم الفوليوم بتاع الهواء اللي بيدخل داخل الانسبيريشن هو قد كده. بنتكلم على ان البريشر مثلا ما يزيدش عن كذا، ان لو بنتكلم على ان احنا بنستعمل elevated pressure مثلا بيتكلم ان هو الليفل بتاعه كذا وخلاص، وده سيت الجهاز بيشتغل كده وخلاص فور ايفر. الحقيقه ده بيبقى في مشكله ان المريض ساعات حالته بتتغير، فبالتالي لازم الطبيب كل شويه يشوف الحاله بتاعته اذا كانت مستقره ولا لا، ولو كان في احتياج انه يغير هو بيغير بايده، يغير مانيوالي. الاجهزه الحديثه ابتدى يبقى فيها حاجات تعتبر ادابتيف، حاجات تعتبر فيها اكشولي بعض الحاجات ممكن نعتبرها انتليجنت، يعني يبقى فيها ارتفيشال انتليجنس بحيث ان هو بيديتكت حاله المريض ويظبط البارامترز بتاعه الفنتيليشن اكوردنج تو حاله المريض. طبعا هي ابسط حاجه طبعا عمليه سيت بوينت، بس عامه لو احنا عرفنا الثلاث حاجات دول شغالين ازاي نقدر ان احنا نعرف ان المود ده هو كذا ويبقى كومن بين كل المودز اللي موجوده عندنا في كل الاجهزه. فبنتكلم على زي ما بنتكلم على كل الحاجات اللي احنا بنتكلم عليها دي كده، عندنا الكنترول فاريبل بتاعنا بريشر ولا فوليوم، بنتكلم على البريث سيكونس نوعه ايه، بنتكلم على تارجت سكيم. طبعا في عندنا انترفيسز بين الثلاث حاجات دول وبعض، وكل واحد فيهم الحقيقه حسب المكان بتاعنا من الانترفيسز بين الحاجات دي وبعض بنعرف بعد كده المود نفسه، الكلاسيفيكيشن بتاع المود عباره عن ايه بالظبط.